ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهارده نزلنا علشان نجيب طبعا المشتريات عشان عيد ميلاد بنتي. فاشترينا حاجات وايه كل سنه وهي طيبه. وقلت اخدكم معايا عشان ايه في جوله كده في المكان واوريكم شكل البحر بقى منظره خطير. فمنظره تحفه فعلا. وبعد كده بقى احنا ماشيين على البحر بقى لقينا الدنيا سقعت والجو قلب وقامت شاتيه. والموجة زي ما انتوا شايفين كده مفيش موجة خالص. وبعد كده قمت لابسة بقى الزونت بتاع الجاكيت عشان بقى اعيش كأننا احنا في بلاد بره. كمان معتبرة بقى اسكندرية دي كأنها اوروبا. وانا ماشية بقى ايه ماشيين سقعانين. فمش عارفة امشي ازاي. المهم الحمد لله يعني قضيت وعدت ومشينا وجبنا كل المشتريات بتاع عيد الميلاد. بس بعد تعب بقى وغلبة بقى ماشيين هنا فقدام طبعا المحلات. الشاب ده برضو من متابعينا فوقفنا وسلم علينا. وبعد كده بقى كملنا المسيرة. بصراحة الشارع النهاردة يعني اليوم اللي رحنا فيه ده كان رايق قوي. كان فيه بصراحة ناس بتقف قدام المحلات وكده هي بتدي ونس والله وناس يعني. ربنا يرزق كل من كان. فروحنا المرة دي لقينا يعني ما فيش ولا أي حد واقف في الشارع وزي ما انتم شايفين فاضي خالص بسبب الإزالة. طبعا بعد ما لفينا وخدنا جولة بقى على البحر وكده رحنا بقى طلعنا على المحلات. ولفينا على المحلات بقى بصراحة اللبس الشتوي خطير جميل جدا. وشيك كده ويعني وشكله حلو. فطبعا انتوا عارفين بقى البنات لما تلف يعني لفينا كتير. المهم اشترينا حاجتها بقى وعشان عيد الميلاد وقاعدة اتحضر. يعني كلها كام يوم كده وعيد الميلاد هنعمله وانا بقى ان شاء الله نصوره لكم. وانتوا ماشيين كده بص هتشوفوا المحلات اللبس اخر شياكة بصراحة شيك قوي. بص المحل ده كان بصراحة أسعاره برضو كانت حلوة وكان لبسه شيك جدا. ودخلنا طبعا ندخل من المحل ده على المحل ده على المحل ده. وكده بقى حبايبي بعد ما شفتونا بقى مشينا ولفينا وجبنا شوية حاجات. طبعا احنا نزلنا انا والبنات عشان نجيب شوية حاجات كده عشان عيد ميلاد بنتي. فاشترينا شوية حاجات ومشينا بس طبعا يعني مش هقول لكم ما اقدرش اسيب البحر. فاي مشوار اروحه لازم اعدي على البحر لان احنا طبعا في اسكندرية. فالبحر ده جزء في حياتنا يومي. فلو نزلت هنا او هنا واحنا ساكنين جنب البحر برضو بروح اقعد شوية انا والبنات. لما رحنا برضو نجيب مشتريات قمنا جايبين برضو شوية حاجات لعيد الميلاد ونوريها لكم بعد كده في عيد الميلاد. وبعد كده رحنا وقعدنا على البحر شويه الدنيا شتت علينا والجو قلب خالص. وجينا بقى بعد ما تعبنا وكده ولفينا انا والبنات جينا نستريح شويه وقلنا بقى اعمل لهم شويه رز بلبن وبرده ايه واحنا قاعدين بالليل نتسلى بناكلهم واحنا بنتفرج على التلفزيون. يعني اي حد ممكن يعملهم وقاعد بالليل بيتسلى فيهم هو واولاده يعني. وبعد كده هوريكم طريقه عمايله ازاي. ويلا بينا نشوف يا حبايبي هنحط لكم المقادير على الشاشه هنا. فهتشوفوا بقى الطريقه بتاعت الرز بلبن والمقادير بتاعتها قد ايه. بتتعمل زي بره بالظبط بيبقى طعمه زي بره بيبقى طعمه جميل قوي يعني. ولو عملتيه بنفس الطريقه هتحبي تعمليه كل مره وسهل يعني بسيط. وهتحبي تعمليه وتاكليه على طول انت والاولاد يعني كده. فهنا دلوقتي الرز وكوبايه الميه تكون مغطياها كده. وعايزينها تستوي قوي يعني ما تبقاش نيه في قلب الرز بلبن. فبعد كده تتنك وراها كده تقلبي عشان تستوي. وبعد كده الميه ما تتشربش يعني يكون في ميه. مش عايزينه زي الرز العادي ينشف لا يبقى فيه ميه. بعد ما بيستوي بقى بتشوفي بقى الطريقه بقى بنحطها ايه بعد كده في اللبن. وهنا بقى حبايبي احنا غطينا عليها تستوي شويه. وبعد كده هنعمل النشا بقى بتاع الرز بلبن. بصوا بقى حبايبي هنا الرز كده طلعناه اهو باين اهو. بيبقى بصوا الميه بيشرب الميه بتاعته بعد ما يطلع. بس يبقى مستوي على الاخر ما يبقاش فيه حاجه نيه عشان ما يبقاش معضعض في الرز بلبن. وهنا بقى حبايبي جبنا السوداني وقشرناه زي ما انتم شايفينه وعملناه عشان الوش. وهنا برضو جبنا الزبيب برضو غسلناه اهو. وهنحطه برضو على الوش ماشي. واللبن طبعا اللبن اساسي اللي هو بتعملي بيه رز بلبن لو شايفين اهو ماشي. ده اللبن ماشي. هنجيب حله بقى دلوقتي وهنحطها على البوتاجاز. وهنحط فيها اللبن وهنولع عليها النار شويه عقبال ما نعمل النشا. هنجيب البوله دي نجيبها نحط فيها النشا وندوبه في ميه ونحط السكر معاه. هتشوفوا دلوقتي. اهم حاجه بقى حبايبي اللبن لازم يكون يعني من اللي هو البلدي. يعني ممكن تجيبيه من احنا بنجيبه من الفلاح اللي هي بتبقى معاها جبنه قريش وبيض والحاجات دي. فاحنا عارفينها بنجيب منها على طول. فاللبن ده يكون مثلا من بلدي ما يكونش اللبن الجاهز اللي هو بيتباع في معلبات يعني. فعشان التاني بيبقى خفيف ما ينفعش مع رز بلبن. حطيت اللبن هنا بجمع وش اللبن وبحطه هنا. حطيت في قلب اللبن حته. وبعد كده هتشوفوا بقى هنجيب بقى النشا.
النشا انا بجيبها ساعات اكياس وساعات سايبه، فانا بجيب بالكيلو يعني. النشا اهو بجيبه سايب، وهنحط منه دلوقتي هندوبه في رز بلبن. هنجيب البوله دي بقى ونحط فيها النشا، وهنحط فيها هندوبه في ميه. اهم حاجه النشا ده يتضاف في ميه ساقعه، ما ينفعش تدوب في اللبن وهو سخن، هيكلكع معاكي ومش هيتفهم. وهنا بقى حبايبي جبنه اي حاجه عندكم حله، بس ما تكونش خفيفه، ما تكونش خفيفه عشان ما تحرقش اللبن، بيشد بسرعه من النار. فهنا الحله بقى جبناها وحطيناها، وهنحط بقى اللبن فيها. هتكب بقى اللبن كله فيها ماشي. وبعدين طبعا هنروح دلوقتي قبل ما هي تسخن شويه هندوب بقى النشا في شويه ميه، وهتشوفوا معايا. هحط بقى ايه، طبعا هنا شويه الميه هم موجودين اهم ماشي. هتحطي بقى هنا 4 معالق في قلب البوله اللي انت حاطه فيها الميه، وبعد كده هتدوبيهم بقى ايه عشان ما تكلكعش في الميه الساقعه، ما تكلكعش. لكن لو انت حطيتيها في اللبن وهو على النار سخن هتكلكع معاكي ومش هتفرد معاكي ومش هيدوب اصلا ماشي. الخطوات دي والله لو عملتيها بيبقى عامل بصي طعمه بيبقى جميل جدا ومش هتسليها، وبعدين هو ما بيدبش سهل يعني. فهنا بقى ايه اهو بصي مكلكع تحت ازاي، بتقعدي تعملي كده تدوبي فيه لحد ما يدوب خالص. اهو هو دبش كده شويه، وبعد كده هتحطي بقى ايه السكر. في بيحطوا السكر في اللبن، بس انا بحب احطه هنا عشان ادوبه. وطبعا ما تنسوش يا حبايبي اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد انا بعمله. فدلوقتي هنكمل الرز بلبن. وطبعا اهم حاجه تصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. احنا دوبنا النشا بالميه، هنحط بقى السكر زي نص كوبايه كده، اللي عايزه مسكره قوي يزود، احنا بنحبها يعني عادي. وهندوبها هنا، في ناس بتحطها على اللبن على النار، بس انا احب ادوبها مع النشا عشان تدوب، لان لو حطيتها مع اللبن هيغلي مش هيلحق يدوب، هتلاقي فيه سكر كده معضعض وانت بتاكليه. فدي السكر خلاص والنشا. مش هقول لكم بقى حبايبي لما خرجنا بقى ونزلنا على البحر، ياه والله اللي عنده بحر ده يعني نعمه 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 من عند ربنا. عارفه لو عندك اي مشكله مضايقاكي، اي حاجه في البيت في الشغل هنا وتمشي بس شويه على البحر تشم شويه يود، ده انت هتنسي الدنيا وباللي ما فيها. والله انا عندي البحر ده والله يعني اساسي في الحياه عندي. يعني هنا انا قلت لكم ساكنه هنا جنب البحر، اي حاجه وانا معديه حتى بشتري بحب اعدي انا والبنات يعني وكده ونقعد هناك شويه صيف شتاء. طبعا وانا ماشيه في البلد البحر بقى عارفين الكورنيش طبعا من اوله لاخره، فالواحد بيتمشى بينسى الدنيا والله، بينسى هموم الدنيا، وتشوف القدره الالهيه كده مع الطبيعه والشمس والميه والهواء والحاجات الجميله دي، بتنسي الدنيا كلها، وبعد كده تمارسي حياتك حتى على الاقل اللي فات بتنسيه. اهو كده دوبنا السكر والنشا والميه، احنا طبعا حاطين اللبن على النار، فهنقلب بقى ايه الرز مع بعض. الرز بقى هنا هننزله مع اللبن، وحاطين في اللبن زي ما قلنا حته قشطه، واللبن ده يكون بلدي، ما يكونش اللي هو العلب المعلبات اللي هي بتاع الشركات، لانه بيبقى خفيف شويه. ولما طبعا الحله تكون حله تقيله عشان ما تشيطش من تحت، هي الحله دي بتاعت يعني عندي ألمونيا تقيله، فما تخليش اللبن يشيط. في بيحطوا زبده مكان القشطه، بس انا ايه بحوش وش اللبن اهو. حطينا بقى ايه الرز هنا مع بعض مع اللبن، وهتقلبي كده. وهنجيب بقى النشا اللي احنا دوبناه هنا، النشا اللي دوبناه مع السكر وهنحطه. طبعا هو نص كوبايه سكر، اللي عايزه مسكر اكتر يزود. فنشا والسكر والميه بتدوبوهم مع بعض. في ناس بتدوب السكر في قلب اللبن، بس انا بحبه يدوب في الميه عشان ما يكلكعش في اللبن او ما يلحقش يدوب يعني. فهنا كله مع بعض اهو. هتفضلي بقى تقلبي لحد على النار شويه، هتفضلي بقى تقلبي لحد ما ايه هتلاقيه قرب يتماسك. وعلى فكره لو ما اتمسكش قوي على النار، اما بيبرد بقى وتدخليه التلاجة بيبقى حاجه تانية خالص. هنا بقى حبايبي خلصنا دلوقتي زي ما انتوا شفتوا، عملنا الرز وعملنا الميه بتاعته واستوى، وحطينا اللبن ودوبنا الحاجه كلها وقلبناها كلها على بعض. تغلي بقى هنا تقعدي تقلبي كده عشان برضو ايه ما يكلكعش اهي، شايفينها اهو. بص بقى بدأ ايه يمسك، عشان لما تيجي تصبيه حتى لو ما مسكش قوي هو كده لما هيبرد
ويتحط في التلاجة هيمسك يعني، فهيبقى حلو قوي، شكله حلو لما تصبيه في الكاسات بتاعته. وعلى فكره نص كوبايه احنا ما بنحبوش مش سكر قوي، فاللي عايز يزود يزود يعني، ممكن يوصل لكوبايه. نطفي بقى ونصبه مع بعض. انا بقى حبايبي خلصنا رز بلبن اهو زي ما انتم شايفينه تقل، ولما يبرد ويدخل جوه التلاجة هيبقى يعني هيتقل اكتر. فدلوقتي هنصبه بقى في الكاسات بتاعته وهتشوفوا كده معايا. فلو عندكم برضو طبعا اولاد ربنا يخلي، فانتوا اهم حاجه يعني وهم قاعدين مثلا خلصوا المدارس والدروس وبتاع، فانت اي حاجه فيها لبن عشان هو لسه مثلا لو صغيرين، اللبن ده صغير كبير بياخده اساسي يعني، لازم ياخده عشان لو كالسيوم لو كده بيقوي العظم. فتعملي لهم اي حاجه فيها لبن دي تعتبر مغذيه. وطبعا هو بالليل بقى او اجازه بكره فبتتفرجوا على التلفزيون وهم قاعدين بيتسلوا، يعني بتحسسيهم كده السعاده وبهجه كده، تقعدوا مع بعض كده وبتبقى قاعده جميله يعني، قاعده فيها دفء وسعاده. فدي ادي اول واحده. في الاخر خالص هنمسحها بقى بالمناديل ماشي، وبعد كده هنصب بقى حاجه حاجه. وهنا بقى حبايبي صبيناهم كلهم في الكاسات بتاعتهم، وهنمسح نجيب منديل بقى ونمسح اللي هو الزيادات اللي بره دي عشان يبقى شكل التقديم يبقى شكلها حلو. حتى ايه الحاجات دي بتفتح النفس قوي مع انها بسيطه بس بتفتح النفس. وهنا بقى مسحنا الكاسات كلها وعشان التقديم يبقى شكلها حلو يفتح النفس. ايوه حبيبتي شوفيها عندك، كانت في الدولاب الصغير هتلاقيها عندك جوه الدولاب. دي شهد طبعا بنتي هنعمل لها ان شاء الله عيد الميلاد. النهارده من نزلنا اشترينا لها حاجات جميله، فان شاء الله هتشوفوها في عيد الميلاد باذن الله. فدلوقتي هنجيب بقى السوداني ونرش شويه، هنا هنرش على كل واحد شويه كده. على فكره لما يدخل التلاجة وشه هيكرمش، فهيديكي برضو ايه شكل احلى لما يسقع ويخش التلاجة. كده بقى حطينا السوداني على الوش زي ما انتم شايفين. بعد كده بقى هنجيب الزبيب بقى حبايبي، يبقى عملنا حاجه مفيده وصحيه وتفيدي بيها الاولاد ويبقوا مبسوطين وسعداء، وتبقي انت قاعده في وسطهم بقى طبعا مبسوطه بعمايلك والحاجه الحلوه اللي انت عملتيها، وفي الاخر استفادوا. فين بقى شكلها دلوقتي شكلها ايه بعد ما عملناها وزينا الوش وقلنا الموجود يسد، اللي عندنا يسد، مفيش حاجه نقف عليها، مش لازم مثلا الحاجه دي بالظبط، لا اي حاجه الموجود عندك يسد. فواكه بشر جوز هند زبيب سوداني بس، حتى لو من غير حاجه هو الوش هيكرمش، هيبقى عامل زي بتاع المحلات لما تحطيه في التلاجة. وبالهنا والشفا.